جوال واحد شفناه من سامسونج اللي هو الفولد، ترى في أكثر من واحد خلال نهاية السنة، بالإضافة إلى جوالات شبيهة من شركة هواوي. وما ننسى البي 30 اللي تسربت صور ولكن ما هي بمنطقية بس جميلة. أعطيكم السبب، وأكيد ما ننسى نحلل لكم موضوع تم أبل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من العلوم والتقنية. نبدأ بأول شيء، الشائعات اللي تدور حاليا عن تفعيل الإيسم الشريحة المدمجة في تاريخ 10 مارس اللي هو المفروض يكون يوم الأحد القادم. فإذا أنت سمعت عن الإيسم كثير خليني أوضح بس أساسيات، وإن شاء الله يوم حتلاقوا أصلا محتوى تفصيلي عنها. الإيسم هي الشريحة المدمجة، ليست إلكترونية. اللي يقولوا لك إلكتريك سيم، لا هي امبيدد، مدمجة نفس الشريحة، حتمكنك من تفعيل الشرائح حقة الاتصال حقتك، حقة رقمك الخاص اللي يجيك من شركة الاتصالات، تصير تفعله على جوال إلكترونيا. فتحتاج مسألة تفعيل رقم مستخدم ورقم سري وأشياء زي كذا. الإيسم فيها أشياء إيجابية ولها أشياء سلبية. من الأشياء الإيجابية سرعة التنقل بين المشغلين أثناء السفر، فإذا أنت تسافر كثير أمورك تمام. سرعة التنقل بين الأجهزة، بأنك فقط تفعل الرقم بدون ما تفتح إيسم تري وتطلع الشريحة وتحطها في الجوال الثاني. من بعض المساوئ اللي بشرحها تفصيليا أكثر بعدين وأحط أوامر أكثر عن المساوئ، هي مسألة إذا طفى جوالك وما يمديك تشحن وأصلا تبغى تستخدم جوال واحد ثاني لمكالمة طارئة ولا شيء. إذا أنت كنت مثلا خارج البيت ساعتها ما يمديك تسوي شيء، خلاص رقمك راح، كل شيء راح، لأنه جوالك ما أنت قادر تشحنه على سبيل المثال. وهذه أحد المساوئ، يمكن ما تكون مهمة وكبيرة ولكن لها وعليها، وهذه إن شاء الله بعطيها بالتفصيل. فنشوف هل يوم 10 مارس حيكون اليوم اللي يتفعل فيه الإيسم في المملكة العربية السعودية ولا لا. فالإيسم لسه تحت التأكيد، ونشوف يوم الأحد إيش يصير إن شاء الله. ولكن كل أصحاب جالكسي S10 S10 بلس والS10e يوم الأحد بإذن الله، إذا أنت معك شريحة زين، حتتمكن من الاستفادة من الواي فاي كولينج وخدمة فولتي. واي فاي كولينج حتتاح على هذه الأجهزة بإذن واحد أحد عن طريق شبكة زين مع نفس جوالات سامسونج اللي ذكرتها. حيصير عندكم إن شاء الله خدمات انك تتصل وتاخذ وتعطي وانت برا المملكه كانك في المملكه اذا عندك شريحتك زين. برضو امكانيات الفولتي والصوت الديجيتال هاي ديفينيشن اذا انت موجود مع شبكه واي فاي قويه. هالامور رايقه، بحط لكم رابط لفيديو يشرح لكم كل هالخدمات في وصف هذه الحلقه. ننتقل لبعض التحليلات اللي قامت فيها جزمودو على كلمات السريه اللي ما هي برايقه ومو ممتازه، وتعتبر من اكثر كلمات السريه ضعفا وغير مجديه في الاستخدام. فلقينا كلمه السر اللي موجود قدامكم هنا، هذه يقولوا انها كلمة سر ضعيفة. طبعا بالنسبة لنا اكيد هذه ما هي كلمة سر ضعيفة وما تتهكر بسرعة اذا انت عندك كلمة سر زي كذا. ولكن في لوحة المفاتيح التايوانية اذا انت كتبت ماي باسورد، كلمة السر حقتي ماي باسورد باللغة التايوانية، حتطلع الكلمة هذه. ولقوا انه في مجموعة اشخاص بالمئات عندهم كلمة سر نفس كلمة السر هذه. طبعا اللي اكتشفوهم في المئات من التحليل اللي سووه، ولكن يمكن الرقم يكون بالالاف لو تكلمنا على تايوان نفسها. فاذا هنا ايش نشوف وايش نعرف؟ انه دائما في كلمات سر مفضلة وجيدة، وكلمات سر تسهل على المخترقين وهم يصلوا لحساباتنا. نفس الحلقة المخصصة لكلمات السر كاملة قاعدة تحت الإنشاء، فاعطوني استفساراتكم عليه. نروح نتكلم شوي على جوجل ونتكلم عن نظام الدوبلكس. دوبلكس هو ذكاء صناعي صوتي. دوبلكس نظام يتصل على مثلا المطاعم ويسوي لك حجز، ولكن المطعم بيجي له اتصال بيحسب انه شخص حقيقي اللي قاعد يكلمه. هذا نظام دوبلكس اللي عرضته نفس شركة جوجل في أحد مؤتمراتها اللي حضرتها، وكانت في سان فرانسيسكو. كان مؤتمر جدا رايق ورهيب لما وضحوا لنا الإمكانيات حق الدوبلكس. الحين جوجل أعلنت رسميا انه سيتم إتاحة نفس المتحدث حق دوبلكس في ولايات أكثر في الولايات المتحدة الأمريكية، وأيضا سيتم الدعم في بعض جوالات الآيفون أو على نظام الآيفون عامة بيتم الدعم. هذا كله ليش؟ لإنشاء بيانات أكثر وأيضا تسهيل الحصول على الخدمة لكثير من الناس. فأنت عندك لو موجود مساعد جوجل وكنت موجود في أمريكا وترسل على أو تقول لك دوبلكس احجزي لي في المطعم الفلاني، حتتصل على هذا المطعم وتسوي مكالمة في حال أنه هذا المطعم ما عنده نظام إلكتروني للحجوزات. فهي أحد الوسائل الجديدة اللي يستخدم فيها الذكاء الصناعي وقاعدة تتوسع بشكل جدا كبير. نبقى مع جوجل ونقول إنه أيضا جوجل جلاس، تعرفوها جوجل جلاس اللي المفروض إنه المشروع انتهى، ودائما أقول لكم أبدا المشروع ما انتهى، ولكن تم إيقافه للمستخدمين ونقله إلى مشروع
ماشي 100% للانتربرايزز، للشركات والمنشآت. تم إصدار آخر نسخة من جوجل جلاس اللي تحوي على منفذ ال USB Type C. المنفذ هذا حيمكن نقل بيانات أكثر ويمكن استجابات أكثر وقدرات أكثر لنفس القطعة حقت الجوجل جلاس. فالنسخة الأخيرة منها حتمكن Augmented Reality، الواقع المعزز المدمج، الواقع المدمج اللي موجود في نفس الشركات والمؤسسات. فيجي واحد يتدرب في الشركة يقولوا له أوكي البس هذه النظارة، هي بتدربك على الأمور كلها، يمشي في الشركة ويشوف معلومات وأشياء لها ارتباط في الشيء اللي قاعد يشوفه في الحقيقة. شاف جهاز طابعة يطلع له هنا معلومة، ترى الطابعة دي تستخدمها كذا وكذا وكذا وكذا. هذا الشيء الجميل في الواقع المعزز. فيسبوك من زمان ما تكلمنا عليهم حلقتين. المهم فيسبوك لو تكلمنا عليهم انه مارك زكربرج حط بوست على فيسبوك وضح فيه سياسات نفس الخصوصية اللي هم قاعدين يسعوا لها لل15 سنة القادمة، وانه فيسبوك بمنظومتها الضخمة الامباير العملاقة فيسبوك، لان عندهم فيسبوك انستغرام واتساب، حيصير تركيزهم في السنوات القادمة من منظور مارك زكربرج نفس المؤسس حق فيسبوك، منظورهم في ال15 سنة القادمة على الخصوصية، وانه تكون نفس الشبكة حقتهم في مختلف انواعها فيها خصوصية جدا عالية وفيها أمان جدا عالي، ولكن الخصوصية هي المعضلة الأساسية اللي لازم حلها، لازم تكثيف العمل عليها في السنوات ال15 القادمة عشان فيسبوك إذا أنت تستخدم أحد تطبيقاتهم تكون أنت مرتاح بالكامل. يصير خير. ولا ننسى أكيد يمكن هذه الرسالة تجي بعد سنة 2018 اللي كان فيها تسريبات ضخمة لفيسبوك والخصوصية اللي تم اختراقها في فيسبوك من كثير من الشراكات اللي سووها بينهم وبين شركات الطرف الثالث. ولو انتقلنا للحلقة الماضية، سؤالي لكم ايش رايكم في التصريحات اللي طلعها تيم كوك عن مسألة انه بيبهرونا في عام 2019؟ 37% منكم قال انه الابهار فقط حيكون على مسألة ايفون 11. 52% منكم قال بس كلام فاضي. معليش يا جماعة، صعب واحد يطلع عنده الامكانيات هذه كلها ويقول كلام فاضي، ولكن التقنية حتكون شيء خرافي ولا لا؟ هذا الشيء اللي بنستناه، وبالفعل ان شاء الله تكون شيء كويس، بس الى الحين طبعا ما نعرف التفاصيل. كل التسريبات اللي قاعدين نعرفها عن ايربودز 2، عن امكانيات تابلتات جديده، لوحيات، ولكن ما في شيء مبهر حاليا طلعت في ابل عام 2019. يعني ننتظر مؤتمرهم حق المطورين اللي يصير نصف السنه، يعني ننتظر المؤتمر اللي يصير نهايه السنه عشان اللي هو الايفونات الجديده، ويمكن خلالها يبهرونا. وعلى سيره تيم كوك في احد الاجتماعات بينه وبين الرئيس الامريكي دونالد ترامب، دونالد جاي ناديه ويتكلم على تيم كوك، فايش قال اسمه؟ قال اوكي تيم ابل. فراجع تيم ابل، فهذا ميم طلع كثير وقاعد يسولفوا عليه في شبكات التواصل الاجتماعيه، انه تيم ابل اسمه تيم ابل، تيم حق شركه ابل. وهذا مو اول مره يسويها نفس الرئيس الامريكي دونالد ترامب، سواها قبل كذا مع ميريلين لوكهيد. تخيلوا لوكهيد هي الشركه اللي تصنع الطيارات الستيلث، الطيارات الامريكيه، نتكلم على الاف 335، هم اللي يصنعوها يا جماعه. اكثر الطيارات الحربيه الامريكيه هم اللي يصنعوها، هم الرائده في صناعه الطيارات الحربيه. فهنا موضوع محرج اكثر بالنسبه لي لما سماها ميريلين لوكهيد بدل ما يقول اسمها الكامل، فشيء يعني فاني قاعد يصير. فالمهم تيم ابل نستنى منه اشياء جدا حيويه وقويه خلال عام 2019. فالمفروض الحين هو حق شو اسمه دي جي يصير دي جي سامسونج، دي جي حق سامسونج، وحق هواوي يصير لا بلاش خلاص. المهم نكمل الاخبار. جوالات اكسبيريا غير متوقعة طلعت في الام دبليو سي مع الاكسبيريا 1، والاكسبيريا 1 حمل كاميرا مختلفة، خاصة وضع الاي اوتو فوكس، التركيز والاوتو فوكس على العيون. فهل هذا الشيء حيساعد سوني انها ترجع للقمة وترجع تنافس بشكل جدا كبير في مجال الهواتف الذكية؟ خلونا ناخذ نوكيا في الحسبان. نوكيا لرجعتهم وعلى رجعتهم اللي صار الحين مدتها 3 سنوات قاعدين يقدموا شوي ابهارات وامكانيات كثيرة، ولكن ما نقدر الى الحين نقول انهم رجعوا بقوة وصلوا واكتسحوا السوق ابدا، لانه الرجعه للسوق حق الاجهزه الذكيه يحتاج الكثير من الجهد، خاصه مع وضع الحالي المنافسين الكثير قاعدين يجوا من الصين، وبعضهم قاعد يجيب كفاءات وقدرات جدا عاليه زي مثلا هواوي، قاعدين يجيبوا امكانيات يبتكروا فيها ويسبقوا فيها الباقيين في نفس المجال، ويتبنوا امكانيات ما قد حد تبناها في قطاع الجوالات الذكيه. فالسوني حتى لو ضبطت امورها مع الكاميرا ما اظن ان الرجعه بتكون ضخمه وقويه لهم، ولكن انتم ايش رايكم؟ عشنا زمن جميل جدا مع نوكيا وايضا مع سوني، ولكن نتمنى انه سوني تعالج الامور بسرعه ويصير قبل ما يختفوا بالكامل ويحاولوا بعدين يرجعوا، من الحين يحاولوا ينافسوا. جودة عندهم، ابتكارات عندهم، تقنيات عندهم، وعندهم أكيد نفس الإيكو سيستم، منظومة الأجهزة. لو كل المنظومة تتحد أمورهم تمام. لأنه الأخبار أيضا اللي قاعدة تصير عن سوني، كل ديبارتمنت في سوني، كل جزئية، سوني انترتينمنت الترفيه اللي لهم في الأفلام والألعاب، سوني اللي هي الكاميرات، وسوني الموبايلز، ترى الثلاثة هذول موجودين. أكبر المشاكل أنهم ما يتكلمون مع بعض، وما في
نظام موحد بينهم كلهم في المشاركة، فما يطلع لك جوال يقول لك هالجوال تسوي فيه كذا كذا مع التلفزيون حق التيفيز حقات سوني. هذا يمكن من أكبر مشاكل حقات سوني، ولا تتفقوا معي ولا شلون يا جماعة؟ وأيضا أخبار عن HTC، يفكروا أنهم يسووا نفس العمل اللي سوته نفس شركة نوكيا، بأنهم يصيروا مو نوكيا ذحين موجودين عند HMD البيت الجديد لنوكيا، لأنه HMD شركة صينية اشترت اللايسنسنج لفترة محددة لنفس البراند حق نوكيا. فHTC نفسهم قاعدين يفكروا يسووا هذا الشيء، ولكن ما حيسووه مع الصينيين، يمكن يسووه مع الهند. وفي أحد الشركات اللي قاعدة تتفق معاهم أو يتكلموا ويتناقشوا معاهم، ما تأكد الموضوع، إنه HTC تشتري أحد الشركات اللايسنس الرخصة حقتها تشتريها أحد الشركات الهندية وترجع نفس جوالات HTC. هذا المثل شفناه معاهم، شفناه مع نوكيا، شفناه مع بلاك بيري، شفناه مع TLC اللي شرت أشياء. فيبغانا ننتظر ونشوف ايش اللي قاعد يصير في الجوالات أو الأجهزة اللي ما قاعدة تاخذ شعبية كانت حاصلة عليها زمان. إذا شفت التسريبات حقت الهواوي P30 و P30 Pro أكيد لاحظت كيف الصور مقطوعة، الصورة من فوق الصورة من تحت حقت نفس الجهاز، أو الصور المسربة حقت الأجهزة، كيف إنه فيها قطع كامل. هذا القطع في الصورة ليس فوتوشوب ولا هو تخيلي، هذا فعليا شكل الجهاز إذا كان موجود. أحد الأشياء اللي قاعدة تركز عليها هواوي الظاهر من نفس الديزاين التصميم حق ال P30 وال P30 Pro إنه يوقف. لا حطيته على طاولة ولا سطح كذا مستوي، يمديك تحط الجوال يمديك توقفه. هل هذا شيء إيجابي؟ نعم، لأنه كيف نقدر نقول إنه شيء إيجابي مع جوالات اللي كنا نشوفها زمان، الآيفون 4 آيفون 5 كان الموجود تحت المكان مستوي فتقدر توقف الجوال. كان في بعض التطبيقات يمكن 10-20 تطبيق مركز على هذه الخصائص في الجوال، يقدر يخلي لك ياخذ صورة بانوراما. شيء عشناه زمان، من جد شيء عشناه زمان. واحد تطبيق تحمله فقط عشان تخلي الجوال يقعد يدور هزازه الداخلي مع المهم. فهذه الصور تقول لنا أن هواوي كمان قاعدة تحاول تسعى إلى تحسينات على نفس التصميم حقها، وما زال هذه الخاصية إذا أتيحت وهي تعتبر خاصية تصميم يمكن بعض الناس تتقبلها ويمكن لا، يظل عندهم تسويق جدا خرافي، وملاحظين السماحة حقت هواوي كيف قاعدة تصير إيجابية الفترات الأخيرة. ننتقل لإسنشل اللي تجيب ابتكارات جديدة، وشخصيا توقعت إسنشل تجيب حاجة في الMWC وللأسف ما صار هذا الشيء. إسنشل يمكن يعودوا لقطاع الجوالات بابتكار جديد يمكن يكون الأول من نوعه. والإسنشل إيش يفكروا أنهم يحطوا الكاميرا وراء الشاشة، شيء كثير من الشركات الضخمة توقعنا منهم هذا الأمر ولم يحدث، سامسونج بالتحديد. فالحين لما نتكلم إذا قدرت إسنشل تجيب الجوال الجديد حقها وتظهر ويكون الكاميرا وراء الشاشة، يبغانا نعرف المنظور هذا كيف حيصير، وهم حيكونوا أول ناس سووا. يمكن بعدين تلحقهم شركات كبيرة إذا لقوا جدوى من الموضوع والابتكار، وبعدين يبغانا ننتظر التبني. ولازم نوضح انه اسنشل سبق وسوت ابتكار، وكثير من الناس تحط هذا الابتكار لشركات ثانيه اللي هو الناتش في الشاشه. القذله اول من نزلها هي شركه اسنشل، بعدين تبنتها بعض الشركات، بعدين ابل تبنتها. الشهره والشعبيه الضخمه لشركه ابل وقوه البراند خلت الامر ينتشر بشكل كبير على ويحطون الناس انه ابل يطلع فيه، ولكن اسنشل كانت اول شركه طلعت ابتكار على الجوالات. زي ما البصمه طلعت فيها فيفو، والبصمه كثير شركات قالت احنا كمان تبنيناها، وبعض الناس فهموها انهم اخذوها اول شيء او طلعوها اول شيء، لكن بالعكس اول من طلعها تقريبا فيفو. سالفه الشاشات المنطويه موضوع جدا كبير يوديني لسامسونج والفولد حقهم اللي اعلنوه، والمفروض يكون في جهازين فولد حيكونوا لاحقا يطلعوا خلال السنه. من التغريده اللي طلعتها على طول بعد اجتماعي مع شركه هواوي، وضحت لكم في التغريده اساسيات عن برضو الميت اكس اللي طلعت في شركه هواوي، انه حيكون في نسخ اخرى منه خلال السنه على نفس نقدر نقول المجال حق الفولد او الميت اكس. نقدر نقول انه الشاشه فوق وليس الشاشه من الداخل. فالميت اكس حيكون له نسخ اخرى خلال السنه، يمكن تطلع مع نفس مؤتمر الميت اللي يجي دائما ببرلين او حول برلين. الشيء الثاني لازم نوضحه انه الشاشة لما تكون خارجية زي ما سووا شركة هواوي، عندهم مخاطر الكسر في الشاشة او نفس الشاشة معرضة للخدوش بشكل اكبر. ورونا الغلاف الجلدي اللي طلعوا فيه، ولكن ايضا لازم نعرف هل في تقنيات وابتكارات لحماية الشاشة زي غوريلا الكورنينج غوريلا جلاس تقدر تحمي الشاشة دي ولا لا. نعم، كورنينج غوريلا قاعدين يجربوا نوع جديد من نفس الشاشات اللي تنثني، وسووا عليها تجارب إلى 200,000 مرة
في نفس الانطواء نفس الانحناء انها تنحني وما يصير شيء ولا يطلع علامات على نفس الشاشه بعد الانحناء هذا، لانه عارفين بطبيعه البلاستيك او الزجاج المقوى او البلاستيك الزجاج المعالج كبلاستيك لما تثنيه بشكل كبير يبدا يطلع خط ويبان الاثر او حتى ينكسر بعد هذا الاثر ما يبان. فالحين نعم قاعده تشتغل كوريلا جلاس على نفس الجهات حقت الحمايه او بلاستيكات حمايه او شاشات حمايه. نعم الميت اكس ما عليه حمايه حاليا حسب الكلام برضو اللي وردته في التغريده. وايضا شركه سامسونج قاعده زي هواوي حتطلع اجهزه اخرى لنفس الفولد. مين يطلع قبل في الاجهزه؟ لو حطينا الخط الزمني حق المؤتمرات فسامسونج المفروض هي اللي تطلعها اول اذا كانت في مؤتمر النوت، اذا لا ننتظر ونشوف. الحين قبل ما انهي الحلقة اكيد ملاحظين انه باقي 24,000 ونوصل ل 2 مليون مشترك على نفس اليوتيوب بفضل رب العالمين، شيء جدا كبير ومبهر. فحيصير في سلسلة احداث واشياء قبل ما نوصل 2 مليون، وبعد 2 مليون حيصير زي فعالية خاصة باذن واحد احد حنشارككم فيها. ولكن قبل في احد الاشياء اللي قاعدين نبنيها نحتاج مشاركتكم فيها. في عندنا هاشتاج على انستغرام، هاشتاج على الانستغرام نبغاكم تستخدموا هذا الهاشتاج وتعطونا تبريكاتكم بال2 مليون على اليوتيوب، او قولوا اللي تبغوه لنا على نفس الهاشتاج. فحطوا البوست ان شاء الله اكثر البوستات يصير ناخذها ونستخدمها في احد الفعاليات والاشياء اللي حتصير عندنا في ان شاء الله الفرحه في 2 مليون باذن واحد احد. فهذا شيء لا يفوتكم، عندكم بالكم تشاركوا معنا في انستغرام، فيديو صوره اي حاجه على كلام احمد مره اي شيء، الامر جدا في اريحيه. الله يقويكم يا رب العالمين. واكيد نهايه الحلقه وكل حلقه الله يجزاكم خير يا رب العالمين، وسبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. اشوفكم على كل خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا تنسون من لايك سبسكرايب والاشياء ذي كلها.